بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم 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 إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم، وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم، وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم، وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم، وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم، بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم، وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم، وببركة بسم الله الرحمن الرحيم، وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف. وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم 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 إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم، وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم، وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم، وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم، وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم، بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم، وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم، وببركة بسم الله الرحمن الرحيم، وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف. وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم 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 إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم، وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم، وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم، وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم،
وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم
اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم
بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم
اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبرزاق بسم الله الرحمن الرحيم وبغنى بسم الله الرحمن الرحيم وبنافع بسم الله الرحمن الرحيم بكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وببركة بسم الله الرحمن الرحيم وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين.